السلام عليكم. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة وصفات أمي الغالية. نتمنى تكونوا دائما بخير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم. نشكركم بزاف على حسن المتابعة وتعليقاتكم الطيبة والرائعة والجميلة. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم خبز الدار بالفارينة. سهل جدا، ما يخوش منكم الوقت بدون أي مجهود، وطريقة التحضير سهلة وبسيطة كما عودتكم دائما، والنتيجة راهي أمامكم أكثر من رائعة. ننصحكم دائما تتبعوا الفيديو للأخير وتتبعوا الخطوات جيدا وتتقيدوا بالمقادير حتى تتحصلوا على نفس النتيجة. على بركة الله نبدأ في المقادير وطريقة التحضير. إذا بالنسبة للمقادير نحتاج نصف كاس حليب دافي، نحتاج نصف كاس ماء دافي، نحتاج ثلث كاس زيت ما يعادل 11 ملعقة كبيرة، نحتاج 3 كيسان من الطحين، 2 ملاعق كبار سكر حبيبات، حبة بيض، نصف ملعقة كبيرة ملح، ملعقة كبيرة ممسوحة خميرة الخبز، نحتاج جلجلان أو السمسم، ونحتاج السانوج أو الحبة السوداء. بالنسبة لقياس الكاس المستعمل دائما قياس 220 مليلتر، وممكن جدا تستعملوا أي قياس متوفر عندكم، يعني ماشي لازم هذا القياس. نبداو في طريقة التحضير. نجيب الوعاء تاعي، راح نحط فيه الماء والحليب والسكر والخميرة ونخلط مليح. راح نزيد حبة بيض، نزيد ثلث كاس زيت ما يعادل 11 ملعقة كبيرة، ونكمل نخلط هكذا بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. اذا نبدا نزيد الفارينة. كما قلت لكم نحتاجو 3 كيسان من الطحين، راح نزيد الملح والسانوج الحبة السوداء، ونزيد الجلجلان او السمسم، ونبدا نجمع العجينة تاعي. بالنسبه لي لهذه العجينه اخذت لي 3 كيسان من الفارينة بالضبط، وكما نقول لكم دائما على حسب نوعيه الفارينة اللي تستعملوها، لانه كاينه نوعيه تتشرب ونوعيه ما تتشربش. ممكن تاخذ لكم 3 كيسان او اكثر او اقل. ناخذ العجينه تاعي نحطها فوق طاوله العمل ونبدا نجمعها بهذه الطريقه كما عودتكم دائما بدون اي مجهود، يعني ما نعجنوها ما ندلكوها. هاي لكم العجينه تاعنا، تحصلنا على عجينه طريه، هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه. راح نحطها في وعاء ونغطيها ونحطها في مكان دافي ونخليها حتى تخمر ويتضاعف الحجم تاعها. اذا هنايا من بعد ما خمرت وتضاعف الحجم تاعها ما شاء الله كما راكم تشوفوا، ناخذ العجينه تاعي نحطها فوق البلون دو طرافاي ونخرج منها الهواء ونكبرها ونحطها على ورق الطهي ونزيد نغطيها ونخليها ترتاح تقريبا مده 5 دقائق الى 10 دقائق. وبالنسبه للاخوات اللي يحبوا يحضروا زوج خبزات ضاعفوا المقادير وراح تحضروا زوج خبزات. واذا حبيتوا تحضروا زوج خبزات حجم صغير اقسموا العجينه تاعكم الى نصفين. اذا هنا كما راكم تشوفوا من بعد ما خليت العجينه ريحت مده 10 دقائق، نبدا نبسطها بالحلال بسمك متوسط وبحجم دائري. هنا ناخذ الصحن ونشكل دائره في الوسط بهذه الطريقه، نضغطوا مليح هكا، نزيد نضغط بيدي، نضغطوا مليح هكذا. نزيد نزين بهذه الطريقه، ويبقى التزيين دائما اختياري، ممكن تزينوا بهذه الطريقه او تزينوا كما تحبوا نتوما. نرفدها بهذه الطريقه ونحطها في الصينيه اللي راح نطيب فيها الخبز نتاعنا.
هنا كان ملاحظة مهمة جدا، ما نخليهاش تزيد تخمر للمرة الثانية. مباشرة نبدأ ندهنها بصفار البيض مع شوية نتاع الحليب، أو ممكن جدا ندهنوها ببيضة كاملة مع شوية نتاع الزيت. نعاود لكم للإفادة، الخبز تاعكم ما تخلوهش يخمر للمرة الثانية، مباشرة راح ندهنها بصفار البيض ونطيبها مباشرة. لو كان تخلوها تزيد تخمر راح تجيكم بزاف معجنة، وكي تجي معجنة راح يجي الخبز نتاعكم بزاف ثقيل واكيد ما يجيش بنين. ونزيد نزين بالسانوج والجلجلان، نزينه بالحبة السوداء والسمسم هكذا بهذه الطريقة. وفي هذه اللحظات الفرن تاعي راهو سخون، سخنته مسبقا. الخبز راح نطيبه في 180 درجة، ومدة الطهي من 10 دقائق إلى 15 دقيقة، يعني راح نخليه حتى يطيب ويتحمر من التحت ومن الفوق ونحيه. وبالنسبة للأخوات اللي الفرن تاعهم يشعل من التحت فقط، حطوا الصينية تاعكم في الوسط، شعلوا له من التحت وطيبوه، وعندما يطيب زيدوا شعلوا له من الفوق وحمروه. اما الاخوات اللي الفرن تاعهم يشعل من التحت ومن الفوق في نفس الوقت، حطوا الصينيه تاعكم في الوسط وطيبوا الخبز تاعكم وحمروه من التحت ومن الفوق ونحوه. وفي الاخير كامل نزيد نثقب الخبز نتاعي بعود الاسنان باش ما يتنفخش في الفرن وما يدير لناش القشره. ناخذ الصينيه نحطها في الفرن، نطيب الخبز نتاعنا ونشوفوه فيما بعد ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل النهائي لخبز الدار بالفارينة اللي حضرته معكم اليوم. من بعد ما طيبته حمرته من التحت ومن الفوق، نحيته من الفرن مباشرة وهو سخون، غطيته بمنديل وخليته تقريبا مدة 5 دقائق باش ترجع لي هذيك الحرارة ويبقى محافظ على الرطوبة نتاعو. كما راكم تشوفوا جا ما شاء الله، يجي بزاف خفيف رطب قطن ما شاء الله. هنا قسمته لكم من اجل مصداقيه الوصفه، كما نقولوا دائما الصوره تعبر. ها هي النتيجه امامكم. حضرناه بطريقه سهله جدا بمقادير جد بسيطه، وطريقه التحضير سهله، يعني اي مبتدئه تبع الخطوات جيدا تحضروا بكل سهوله. إذا كانت هذه هي وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى إن شاء الله هذه الوصفة تنال إعجابكم، وننصحكم تجربوه لأنه فعلا تستحق التجربة. أكيد إذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفادة. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم إن شاء الله كل جديد من وصفاتي الاقتصادية والسهلة والسريعة. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام، في أمان الله.